يعني لا غادي يمشي في شهر 8، لا غادي يمشي بثمن رخيص. نشوفوا الان نبدلو بوردو. ما يمكنش ما نديروش مدينة الانوار باري، ضروري. كنظن الشاهد يتفرج فيك من فرنسا وما كاينش في باري. كاين نسبة كبيرة ديال الناس، عفوا، ديال الجالية المغربية كاينة في باري. خصنا ضروري نديرو باري، نخليو اكادير. نشوفو باري كتخلعك. باري هادي دوينا على يعني هنا ما كاينش الطيارة قبل. حنا في جوان. 300، 200، 265، كاين عا 200، 200، حيتاش باري، فهمتي؟ يعني باري راه معروفة كتكون غالية. 200، 199، 181، يعني في شهر 8 وغالي. يعني الناس اللي في باري يقدو مثلا يديبلاصاو مثلا لبوردو ولا هذا بحال هكا في BlaBlaCar ولا شي حاجة بحال هكا، يمشيو بواحد الثمن ديال 30 اورو، ومن بعد يشد رحلة عاوتاني في شهر 8 ب30 اورو. يعني الا جا يحسبها طلع ليه رخص. نشوفو هنا فاس. فاس كيف ما قلنا ضروري خصنا نقلبو فيها. 377، يعني هما عارفين اش كيديرو. قبل العيد راه اشمئنة غالية. 240، 240، 280، 194، 206، 180. يعني كيف ما كتشوفوا la ligne غالي بزاف ديال يعني ما تبدا ترخاص حتى نهار 10. 72، تعال هنا عاد تبدا ترخاص، يعني اش من طيح. واخا انا الصراحة ما نمشيش من باري، يعني ديما كنمشي من تولوز ولا بوردو، هي les lignes اللي كتكون رخيصة. نشوفو مراكش غالية، غالية ديال بصح. غادي ها نتوما بلا ما نكون قلبت فيها، مراكش راه غالية. هنا 500، هنا 267، يعني كتكون شوية قاصحة الا كان الشخص يقد شوية يتقاتل معاه، ولكن الا كانت مثلا العائلة راه كتكون قاصحة، يعني الابناء فهمتي؟ يعني راه كتكون غالية. كل ما كانوا الافراد كثر كل ما كتكون القضية شوية صعيبة. 225، 298. مراكش مدينة سياحية، يعني راه واخا تقول لي الصيف والصهد راه مدينة اللي ديما في تحرك، يعني راه ديما تلقى فيها الثمن طالع. 205، 130، 83، يعني مقارنة ب les lignes الاخرين راه الاخرين رخص، يعني في شهر 8 وبهاد الاشمنة يعني راه طالعين. الان غنبدلو، غنديرو حنا في الدقيقة 17، غنديرو دغيا على السريع. بلجيكا، فين هي بلجيكا؟ Belgique، لا ماشي Autriche، Belgique. Belgique غادي نمشيو من بروكسل، حيت كاين غير كتمشي غير من بروكسل Ryanair. يعني غنشوفو دغيا كاين ligne واحد، غادي نشوفو مراكش. d'accord، مراكش غادي نديرو هنا. الا شفت الفيديو طويل نقد، فهمتي، ما نديرش بزاف، يعني نقد ندير شي جوج lignes نزيد ديال ايطاليا ومن بعد نحبس الفيديو باش ما يجيش طويل. نهار 27 قبل العيد راه غالي، يعني راه حاجة باينة. 311، 250، 286، يعني كل ما بعدتي كل ما الثمن كيزيد. بروكسل عشان راك طلعتي الفوق، وتحية للناس ديال بروكسل وكاع الناس اللي في بلجيكا. 210، 200، 150، 92، 80، يعني حتى شهر 8 علاش بدات رخاص. يعني ديما كنصح الناس اللي مثلا بغا يجي ويقطعو بكري. ها انت 48 من بلجيكا راه ثمن مزيان مزيان ديال بصح، خصوصا مثلا شي واحد اللي عنده السيارة في المغرب ولا عنده كيفاش يقضي باش يدير السيارة في المغرب راه احسن. راه باش تشوف بالطوموبيل من بلجيكا للمغرب راه هاد الثمن يلا تخلص به l'autoroute، ما تخلصش لك هاد الثمن هذا، فهمتوا؟ يعني راه هو يعني اكثر الناس كيبغيو يمشيو بالسياره، يعني كتكون في واحد l'avantage، الا الا كانوا شي ناس يعني عندهم امكانية في المغرب انهم يقضوا بشي سيارة بحال هكا ديال العائله، ولا مثلا عندهم شي سيارة تما. فاس، نشوفو فاس. 367. 249، 273، 291، 240، 156. يعني هاد la ligne غالي غالي، يعني فاش كنوصل شهر 8 وكنلقى هاد الأثمنة تبدا ترخاص نهار 13 في الشهر. 63. نزيدو ligne، شي ligne واحد اخر. شفنا مراكش، نديرو غابة. 475، يعني قبل العيد، بلا ما تهضرو قبل العيد راه الثمن كيكون طالع. 262، 299، 311، 304، 290، 259، 192، 173، 114. بدات رخاص نهار 12 في الشهر، يعني من 12 في الشهر على العموم en général في كاع les lignes اللي شفنا من نهار 10 والفوق كتبدا ترخاص. غنشوفو على السريع ايطاليا، على السريع ايطاليا. الفيديو جا طويل بزاف، 21 دقيقة كنشوف دابا، وزيد المقدمة اللي هضرت فيها، يعني الفيديو غادي يجي طويل. ندير ميلان، اكثرية الناس ميلان. ميلان Maroc، ندير فاس، choisir date، نفوتو العيد، العيد غالي، يعني ها العيد راه 485، 303، 317. تحية الناس ديال ايطاليا، باش منساكمش، الناس اللي في ايطاليا، الناس اللي في فرنسا، الناس اللي في بلجيكا، الناس اللي في اسبانيا، الناس اللي في هولندا، تحياتي ليكم كاملين كلكم، تحياتي ليكم. 268، 202، 235، 174. يعني Ryanair اكثر اللي كترخص من اسبانيا ومن فرنسا، يعني حتى فرنسا كترخص منها. راك شفتو 30 اورو هذا في ايطاليا، هذا قليل فين تشوف اثمنه بحال هكا، 30 اورو، 25، 72، وهنا غادي تبدا طيح شوية بشويه. نشوفو دغيا دغيا، نديرو مراكش. مراكش غالية غالية، مراكش كيمشي لها ال touriste غالية، كيحسبوك انت بحال تتشارك touriste. 400 و انتم كتشوفو 400، 450، 200، 177، 245، 140، 177، 219، 166، 94. 134، يعني في النص ديال الشهر في 8 134 راه اكثر ثمن شفت لحد الان. على السريع، شنو عاوتاني كاين في ايطاليا؟ شي بلاصة اخرى ايطاليا. فينيز، نشوف من روما، ما عرفتش من روما بشحال. نبدلو مراكش، نديرو طنجة، نديرو نهار 30. شوفو دغيا، نشوفو دغيا، في 25 غادي نحبس، 25 دقيقة، الفيديو طويل. 177، 148، 161، 136، 119، 88. هاد la ligne مزيان، يعني الناس اللي في ايطاليا هاد la ligne مزيان. 157، 117، 130. كيف ما قلت لكم انا كنعطيكم يعني راس الخيط كيف ما كيقولوا، نتوما من بعد قلبوا زيدوا بحثوا. 70 اورو، 46، بحال مثلا دابا هنا ب46، وشفنا في ميلان ب150، انا ما عرفتش، شي حاجة بحال هكا، 135 وقيلا. يعني في النص في الشهر الناس 46 تما 135، راه كنهضروا على 90 اورو ولا شحال زايد. نشوفو دغيا دغيا دغيا، نزيدو ligne واحد من روما فين؟ الفاس. فاس ضروري نطلع على فاس، تحية الناس فاس. 330، 166، 120، 123، 124، 132، 157، 124. يعني ماشي كاع les lignes كيكونو رخاص. 108، ارخص ligne هو روما طنجة، روما طنجة 94. يعني صافي هادو هما الاشمينة، يعني نكتفيو بهذا القدر هذا، يعني باش الفيديو ما يجيش طويل. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبكم وكان على حسن الظن ديالكم واستفدتوا منه، يعني خديتوا منه واخا غير افاده وحده، واخا غير شفتوا يعني عرفتوا يعني مثلا كيفاش تقلبوا هذا. يعني الواحد خصو يعرف كيفاش يقلب، ويقلب مزيان، ويقلب يعني كيف ما كيقولوا، يعني ما كاينلاش داك الزربه يعني بحال هكا دغيا. يعني شحال مرة انا كانت وقعت لي شحال هادي كنزرب ومن بعد كنقلب كنقول كون عا قطعت هادي طايحة في الثمن، يعني كتلقى différence 100 اورو يعني ما بين aller-retour هذا، فهمتي؟ يعني راه زايدة فيك انت ولا نشي. شكرا ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، وخلوا لي في التعاليق فيديو الجاي شنو بغيتو، واش نكملوا في الرحلات الجوية او لا ندوزو الرحلات البحرية. من العشاق ديال هذه الجالية المغربية احسن حاجة كيعشقوا الرحلات البحرية اللي كنا كنديروا عليها فيديوهات في بورشيماو وبزاف ديال اللايفات درناهم تما فاش كنت انا والاب ديالي. تحياتي لكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. خليو واحد like فيديو باش يطلع الناس كثر وباش الناس تستافد كثر. تبارك الله عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي، مع السلامة.